على محمد علي بخش عاصفة الحزم. اهلا وسهلا. تضامن مع رجال القوات المسلحة رحلات وطنية على تبادل هوية. ان شاء الله. أنا أردني. هلا يا مرحبا يا هلا يا هلا بحالك. شلونك كيف حالك؟ شو اخبارك؟ شلونك؟ يا هلا ومن شرفني اليوم مقابلتكم واشكركم بعمق القلب واشكر الدكتور اسمه مذكر قدم لنا درع وما قصر. يا اهلا. اعلام المملكه متصور معنا. الله يطلع عليك. If you trip it, صار بيكتب يا بيجي. الله قدم برنسز. يا الله يجزاك خير ما شاء الله. هذا بعد هذا طبعا أنت تعتبر ما شاء الله تبارك هذه شهاده. لا صور هذه حرس الحدود. ما شاء الله. الخميس اللي راح. الله يقويك الله يقويك. طريف من تصورت معه طبعا؟ جيت المحافظ وجيت من مدير الشرطه. المحافظ ما عندنا وكيل. هو هذا اللي موجود انا نعتبره الان اذا صار فايز الملك مو فيه وليلاد يا اخوي. بالضبط يا والله كلهم يسلمون. والله العظيم والله كلهم يسلمون. الله يجزيهم يعطيهم الصحه والعافيه. يا الله يعطيك. اي والله يشتغلوني كلهم دائما يا امس كنا في داخل المرور كمان قوات الامن مصابين بعد الجنوب. الله يبارك يا اللي مقصرين واللي راح اتمنى لهم الشفاء العاجل. والله يحفظ اشفي مريضهم ويرحم مريضهم. عرفت ولا لا؟ والله يستر على اللي موجودين. وحنا جيت اللواء استقبلني الله يجمع في عينه. انا حبيت راسي. اعطني اخراجات. اقسم لك بالله الله العظيم هذا بحد الجنوب جيت انا شوف انا جالس اعب راسي من كثر الشوق اللي هو شافني من عينه دمعت من المحبه اللي اعطاني اياها. فقلت يا طول العمر انا انت مقام الوالد وحنا فداء الوطن ولا بد الشبكه يوم ترمي هنا والسناره هو الشبكه يوم ترميها في وسط البحر لا بد ان فيها سمكه خرمان. وهذا واحد من طبعا نشكر الدكتور حمود ونعم بك يا طول العمر بيض الله وجهكم. واشكر جميع اعضاء والدكاتره الموجودين في جامعه محافظه الطريف تابعه لمدينه عرعر المنطقة الشمالية بيض الله وجيههم يعطيهم الصحة والعافية. والشكر موصول إلى خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز وإلى ولي العهد الأمير محمد بن سلمان وإلى الأسرة المالكة وإلى الشعب السعودي وإلى أهالي محافظة الطريف. وأشكر جامعة الطريف وأعضاء ودكاترة وطلاب حقيقي. شكرا. الله يجزاك خير. وحنا باسمنا وباسم الموظفين كلية المجتمع وأعضاء هيئة التدريس نشكرك ونشكرك على الرسالة اللي أنت تحمل بها وتجوبها أراضي المملكة. كل الشكر والتقدير لك. ويسرنا بعد تسوي جولة ثانية وبعد تمرنا فيها إن شاء الله. بيكون لنا شرف. أنا طالع الآن أسبوعين وطالع الخليج. الله يسلمك. للإمارات، سلطنة عمان، البحرين، الكويت. الله يجزاك خير. بالتوفيق وشكرا لكم. الله يجزاك خير. بارك الله فيك. कहाँ से है ये कहाँ तक जाना अभी तो मदीने से आया हूँ मैं सऊदी का कर चुका हूँ टूर अच्छा अभी बाहर जाना अच्छा चले बाद में आपके लिए अभी बाहर ही बैठते हैं अपने लेकिन 2 दिन इधर हो चलो भी बैठते हैं बाहर आपके ऑफिस में बैठते हैं يا هلا يا هلا بالله والله انا ابو تركي انا عجزت عنه يا حبيبي. الله يسعدك الله يجزاك خير. الله يطول عمرك. عجزت والله شرفنا والله غير اجيب عاد المشكل معنا هو انت تعرف. لا ما والله ما كل القبائل ما بكسور لكن بيت الله العظيم كل القبائل اذا اكلنا الرز والكبسه انت بالفائده لي ولا لا؟ اي والله بس والله حق واجب تعزني والله اني تحبني والله اني اعزك لان هذا طلعت الكرشه من لك يا عسى. انا الرياض اي والله والله اني اكل 12 وجبه باليوم لكن كلها سندويشات اكلات خفيفه خفيفه وجوع والله مع الطريق 47 علبه او 46 علبه مويه اشربها من غير المشروبات الغازيه والطازه. والله كثر المويه لكن وين
انا ما ابغى هذه. كثر حبيبي، كثر اللبس، وكثر اللبس. انت بقى حبيبي اخوك والله. حبيبي يا حبيبي لك يا حبيبي يا شكرا على حاجه مستفاد. يا على مليون الله فيصل الشمالي. ونعم الله. انا اخوياي ترى فيصل ابو مان، فيصل الحكيم ابو مان. ونعم تيمة. توفى الله يرحمه. عبد الرحمن. ونعم. ابو محمد نهار. ونعم. عياله كلهم. هذا احنا وياهم تربينا احنا وياهم. نعم والله. لا يجونا ونجيهم والله. ونعم الرجل والله. وانتم نعم بكم. الله يسلمك. الحالي اللي جيناهم يبشروا سياراتهم على الضيفه. والله العظيم يا اخي. الله يسعد. تستاهل. تستاهل. مع السلامة. اشوفك على المرة بس. يا حتضرب الجوال.